ميسي وحسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الأربعاء 7/6/2023 في مصر، جملة وقطاعي عاجل، انفجار أسعار الفراخ البيضة والساسو كمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو من الله أن تكونوا بخير. وفي البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد، وإن أعجبكم الفيديو الرجاء الضغط على زر لايك، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. أما بالنسبة للأسعار جملة وقطاعي وفي المحلات فهي كالتالي: سعر البط البلدي في المزرعة سجل 95 جنيه، وفي المحلات 105 جنيه للكيلو. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 59 جنيه، وفي المحلات 65 جنيه للكيلو. سعر البط المولار في المزرعة سجل 65 جنيه، وفي المحلات 72 جنيه للكيلو. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 100 جنيه، وفي المحلات 110 جنيه للكيلو. سعر السمان في المزرعة سجل 55، وفي المحلات 60 جنيه للجوز. سعر الديك الروم الأبيض في المزرعة سجل 100 جنيه، وفي المحلات 110 جنيه للكيلو. سعر الديك الروم البلدي الأسمر في المزرعة سجل 110، وفي المحلات 120 جنيه. سعر الفراخ البيضة في المزرعة سجل اليوم 69 جنيه، وسعر التنفيذ 68، وفي المحلات 75 جنيه للكيلو. سعر الفراخ الساسو في المزرعة سجل اليوم أعلى سعر 80 جنيه، وفي المحلات أقل سعر 79، وفي المحلات 87 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 80، وفي المحلات 85. الفراخ البلدي الحر 90 جنيه في المزرعة، 100 جنيه.